السلام عليكم، مرحبا بكم في أول درس من هذا الموديول هذا Installation d'un poste informatique. لي زوبجيكتيف ديال هذا الدرس هذا هو في الآخر ديال الحلقة تكون عندنا القدرة على تعريف لانفورماسيون، نعرفوا اشنا هو لو تريتمون، نعرفوا اشنا هو لو تريتمون اوتوماتيك، نعرفوا اشنا هي لانفورماتيك، ونعرفوا اشنا هو لو سيستيم انفورماتيك. دونك باش نوصلوا للأهداف اللي قلنا غناخدو ان طرافاي براتيك سوا لا طابل سويفونت. هذا سيت ان طابلو فيه مجموعة ديال الطلاب أو لي زيتيديون، شاك إتيديون عندو مجموعة ديال لي نوت. دونك هذا سي ان طابلو ما كاملش، سون دي دوني ما كاملينش، باسكو باقي ما حسبناش لا مويان، باقي ما حددناش الريزولتا. دونك هو سيت ان طابلو نون اورغانيزي، نون ستركتوري، باقي ما عندوش حتى شي معنى، باقي ما عندو حتى شي فالور. دونك حتى لي زيتيديون باقي ما عرفناش شكون اللي عنده اعلى نقطة، شكون اللي عنده اقل نقطة باش نرتبوهم الى اخره. دونك لو ترافاي افير هو تحبسوا لا فيديو وغترسموا هاد لا طابل، خذوا ورقة وستيلو وترسموا لا طابل وغتحسبوا لا مويان، هو لا سوم دي نوت مقسوم على 4، وتحددوا الريزلتا. سي لا مويان supérieure à 10 admis، sinon non admis. دونك ا كونديسيون ما تستعملوا حتى شي ماشين، ما تستعملوا لا تابليت لا تليفون لا بيسي. دونك غادي تخدموا مانيوال، تخدموا ورقة وستيلو. دونك غتحبسوا لا فيديو et réaliser le travail suivant. Donc après l'application des opérations demandées اللي هي نحسبوا لا مويان ونحددوا الريزلتا ديال شاك étudiant، حصلنا على لا طابل سويفونت. حتى نتوما غتكونوا حصلتوا على لا طابل سويفونت. دونك هذا نقدروا نقولوا سي ان طابلو مختلف على الاول، باسكو هذا سي ان طابلو عنده قيمه، المعطيات عندها معنى. دونك نقدروا نستافدوا منه هاد لا طابل، نقدروا نكلاسيو لي زيتيديون سا ديبون المويان، باسكو عندنا المويان من الكبير للصغير ولا من الصغير للكبير، نقدروا نعرفوا شكون اللي ناجح شكون اللي ما ناجح. دونك باغ كونطر لا طابل الاول، دونك طابل سي ان طابلو اللي ما كاملش، دونك نقدروا نقولوا ما عندوش اون فالور، ما عندوش ان سونس، ما عندوش قيمه. داكوغ. دونك باش نلخصوا لو طرافاي اللي درنا، قلنا اننا كانوا عندنا دي دوني نون اورغانيزي نون كلاسي، درنا عليهم واحد المجموعه ديال العمليات. هاد العمليات اللي هي حسبنا لا مويان، حددنا الريزلتا. دونك هاد مجموعه العمليات نقدروا نسميوها المعالجه او لو تريتمون، لان حنا قمنا بمعالجه مجموعه من البيانات العشوائيه الغير منظمه باش في الاخير نحصلوا على الريزلتا اللي هي ce sont des informations organisées et classées ayant un sens et une valeur، عندهم قيمة وعندهم معنى نقدروا نستافدوا منه. دونك هنا نقدروا نخرجوا بعض التعاريف، نقدروا نعرفوا لو تريتمون أنه est une suite d'opérations appliquées sur des données pour atteindre un objectif. ان تريتمون المعالجة هو مجموعة من العمليات طبقناها على مجموعة ديال البيانات العشوائية والغير منظمة pour atteindre un objectif، باش نحققوا هدف اللي هو نحصلوا على ان ريزلتا ولا دي زانفورماسيون اللي عندهم قيمة وعندهم معنى وعندهم ان سونس. ونقدروا نعرفوا اون انفورماسيون يعني المعلومة، نقدروا نعرفوها بأنها est un ensemble des données ayant un sens، هي مجموعة من البيانات اللي عندها معنى وعندها قيمة، وبيان اورغانيزي وبيان كلاسي. ولا المعلومة هي مجموعة من البيانات العشوائية التي تمت معالجتها فأصبحت ذات قيمة وذات معنى معين. دونك لحد الآن هاد لي زيتاب انطلاقا من لي دوني ودرنا التريتمون باش نحصلوا على ان ريزلتا. لحد الآن شكون اللي دار هاد لي طرافو؟ درتوهم نتوما. دونك دارهم ليتر هيومان، دارهم الانسان. دونك نقدروا نقولوا هاد لو تريتمون اللي دار لحد الآن، حسبنا لا مويان وحددنا الريزلتا، نقدروا انا بمجموعة العمليات هادي نقدروا نقولوا سي ان تريتمون مانيوال، يعني داروا ليتر هيومان، درتوه نتوما داروا الانسان. دونك في حالة ما اذا مثلا جبنا لا ماشين، ماشي حنا اللي جبنا ورقة وستيلو بغينا نحسبو، جبنا لا ماشين كيلكو سوا لا ماشين، تقدر تكون ان بيسي ان ماك ولا سمارت فون ولا تابليت الى اخره. دونك وقلنا باللي هاد العمليات غديرهم لا ماشين ماشي حنا اللي غنديرهم. دونك في هاد الحالة ما نبقاوش نحتاجو دونك لي شوج اللي هما كلاسيك ولا
بحال ستيلو بحال الورقة. دونك خاصنا دي زيليمون اللي عندهم علاقة بلا ماشين. دونك غنحتاجو ان ماتريال دونطري au début. هو il permet d'entrer les informations. مثلا هذاك الجدول باش غندخلوه لا ماشين غندخلوه بان ماتريال دونطري تلك الكلافي. مثلا الكلافي ممكن نسيزيو به هذاك لا تاب. et après غنحتاجو واحد الماتيريال دو سورتي اللي غتبان فيه الريزولتا. مثلا ليكرون ولا فيديو بروجيكتور الى اخره. دونك هنا هاد العمليات ديال المعالجة ماشي حنا اللي درناهم، ماشي نتوما اللي درتوهم. دونك ماشي ليتر هيومان اون جينيرال اللي دارهم، ماشي الانسان. دونك دارتهم لا ماشين. دونك في هاد الحالة ما غيبقاش عندنا دونك لو تريتمون مانيوال، غيولي عندنا سان تريتمون دو لا ماشين، سان تريتمون اوتوماتيك. يعني اون جينيرال دخلنا لانفورماتيك، جبنا لانفورماتيك. ملي كنجيبو هاد لي زيليمون ماتيريال و لي زيليمون لوجيسيال سا فو دير ان لانفورماتيك دخلت في عملية المعالجة. دونك هنا ممكن نعرفو لانفورماتيك بأنها سي لا سيونس دو تريتمون اوتوماتيك دي زانفورماسيون. دونك نسطرو على هاد اوتوماتيك لأنها مهمة، ولا نقولو بلي لانفورماتيك سي لا سيونس دو تريتمون دي زانفورماسيون باغ اون ماشين عوض اوتوماتيك. دونك اوتوماتيك كتعني ان كاينه اوتوماتيزاسيون، يعني كاينه لا ماشين ماشي حنا اللي درنا لو تريتمون. دونك نقدروا ان نقولوا هاد لو تريتمون انه سي ان تريتمون اوتوماتيك ملي كيكون باغ اون ماشين كيلكو سوا لا ماشين. دونك بارمي لي كاركتيرستيك ديال اننا نخدموا بلانفورماتيك ou bien par une machine quelle que soit la machine ان لا ماشين عندها لا كاباسيتي دو تريتي tous les types ديال لي زانفورماسيون. les informations soit de type texte, image, audio, vidéo إلى آخره. وديما عندي هاد الثنائية ديال ماتيريال دونطري ماتيريال دو سورتي. إلا بغيت ندير معالجة نص مثلا كيما درنا لهداك لاطابل، دونك هداك لاطابل ستان تكست واخا فيه الأرقام واخا فيه البوردور ديال لاطابل إلى آخره، نقدرو نقولو أنهم سون دي دوني أو بيان دي زانفورماسيون دو تيب تكست. دونك كيخصني ان ماتيريال دونطري اللي هو الكلافيي، وديما عندي ان ماتيريال دو سورتي فين غنشوف الريزلتا. دونك الا خديت مثلا ان طابلو وحسبت الموين ريزلتا الى اخره، غنشوفها اما في ليكرون اما في لامبريمونت. دونك ميم سي لي زيماج الى سكانيت لي زيماج في ودخلتهم لا ماشين، خصني ان ماتيريال دو سورتي فاش غنشوفهم. حتى هو يقدر يكون امبريمونت، يقدر يكون اكرون، يقدر يكون فيديو بروجيكتور الى اخره. دونك حتى لانفورماسيون المعلومه دو تيب اوديو من نوع الصوت خاصني ان ماتريال دونطري اللي هو الميكروفون، وخاصني ان ماتريال دو سورتي اللي هو هو بارلور ولا الكيت ولا الكاسك الى اخره. دونك ميم سي لي زانفورماسيون دو تيب فيديو، دونك خاصني ماتريال دونطري يقدر يكون كاميرا او بيان ان سمارت فون الى اخره. دونك هنا عملية المعالجة كتتم عن طريق لا ماشين، وضروري خاصني عاوتاني ان ماتيريال دو سورتي مثلا ليكرون ولا الفيديو بروجيكتور ولا اكرون ال سي دي الى اخره. دونك اون جينيرال في لو موند انفورماتيك كاين جوج العناصر اللي هما اساسيه. دونك مرتبطين ببعضياتهم اللي هو الماتيريال اي اللوجيسيال. والماتيريال فيه ماتيريال دونطري وماتيريال دو سورتي. واللوجيسيال كاين دي لوجيسيال اللي هما دو باز، يعني خاصهم ضروري يكونوا في لا ماشين. مثلا في التليفون عندك ضروري خاص يكون عنده او فيه اندرويد سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد باش تقدر تعطي لي زانفورماسيون. عاد كاينين دي لوجيسيال ابليكاتيف مثلا واتساب فيسبوك، دي لوجيسيال ديال المونتاج و بيان دي زابليكاسيون ديال المونتاج الى اخره. دونك باش نلخصو، دونك في العمليه ديال التريتمون اوتوماتيك يعني تريتمون باغ ماشين كاينين جوج العناصر اساسيه كيتدخلوا في هذه العمليه اللي هي الماتيريال واللوجيسيال. الماتيريال كاين ماتيريال دونطري وماتيريال دو سورتي، وكاين ماتيريال اخر اللي هو كيدير عمليه المعالجه نقدروا نسميوه ماتيريال دو تريتمون. مازال غنشوفوا هادشي ديرون هاد لو موديل هذا انستالاسيون دان بوست انفورماتيك. دونك وعندنا ان اوتر اليمون اللي هو حتى هو مهم اللي هو اللوجيسيال. قلنا كينقسم لجوج اقسام، لوجيسيال دو باز اي لوجيسيال ابليكاتيف. دونك هاد العناصر اللي قلنا اللي هي الماتيريال واللوجيسيال، دونك نقدروا نسميهم نظام معلوميات
Donc un système informatique. Donc un système informatique, c'est un ensemble des éléments logiciels et matériels. Donc الدور ديالهم هو de traiter les informations. نقدروا نعرفوا le système informatique كما قلنا. Donc c'est un ensemble des éléments participant au traitement automatique des informations. Donc l'informatique c'est une science du traitement automatique des informations. Le système يعني نظام هو مجموعة ديال العناصر تتكامل فيما بينها من أجل تحقيق هدف اللي هو لو تريتمون دي زانفورماسيون. هاد العناصر التي تتكامل فيما بينها هي اللوجيسيال والماتيريال. وقلنا اللوجيسيال فيه لي لوجيسيال دو باز اي لوجيسيال ابليكاتيف، والماتيريال فيه ماتيريال دونطري، ماتيريال دو تريتمون اي ماتيريال دو سورتي. دونك مازال غنرجعوا لهاد العناصر بالتفصيل durant هاد لو موديول هذا انستالاسيون دان بوست انفورماتيك. دونك لحد الان حققنا لي زوبجيكتيف ديالنا اللي هي التعريف ديال لانفورماسيون. عرفناها بانها مجموعه ديال البيانات عشوائيه تمت معالجتها فاصبحت ذات قيمه. لو تريتمون المعالجه هو مجموعه من العمليات دونك اللي طبقنا على هذوك البيانات العشوائيه باش اصبحت ذات قيمه ومعنى. لو تريتمون اوتوماتيك هو المعالجه التي تتم بواسطه الاله par une machine. L'informatique, c'est la science du traitement automatique de l'information. Le système informatique, c'est l'ensemble des éléments participant au traitement automatique des informations liées au matériel au logiciel. Donc, تال هنا نكونوا كملنا الدرس ديالنا. إلى الدرس القادم إن شاء الله.